خدم الطاكسيور بليا، دخل في زنقة الهبال، خدمها بالسيف عليا، ونجيب القوت بالحلال. اللي يركب يحكي لي قصية، نسمع غير القيل والقال. كاين اللي يهضر بالنية، كاين اللي كلامه محال. واش راكي الحاجة؟ خير يسلمك يا بنتي. الحمد لله. يسلمك الحمد لله. هاتي ندير لك ال ceinture. صح. نعاونك. صح بنتي عايشك. يهنيك. يسلمك. وين نديك الحاجة؟ اديني المعطر اليوم بنتي تجي من فرنسا. ربي يجيبها على خير. يسلمك يا بنتي. يلا يسلمك. بسم الله. بسم الله. مالا بنتك عندها بزاف هي عايشه هي هي؟ عايشه تما ومزوجه تما وعندها دريريات قاعدة تما يا بنتي. الله تجيني مرة في العام تشوفني. الله يبارك. إيه. الوالدين. يبارك فيك يسلمك يا حسرة الوالدين. الحاجة الحاجة يا بنتي وراكي دايتني. وين راح راني هنايا وين راني؟ لا الحاجة راني وراكي دايتني. هاني مديتك المطر الحاجة كيما قلتي لي. إيه باش جيبي بنتك. جيبي إيه. بنتي. صحة صحة يا بنتي. يا بنتي انت متزوجة؟ لا مانيش متزوجة الحاجة. إيه. كان عندي الراجل الله يبارك وتوفى الله يرحمه عنده 5 سنين. الله يرحمه يا الله يرحمه ويوسع وداري عليه. عندك؟ عندي طفيلة الحاجة. ربي يعيشها لك إيه، يا يعيشك. بنتي، ربي يعيشها الله لك ان شاء الله. يهنيك. الله يجيب لك من جهة اخرى إن شاء امين الله. اجمعين. ان شاء الله يا بنتي يجيب لك ربي بالنص. ان شاء الله الحاجة ان شاء ان الله. شاء الله ان شاء الله. حاجة يا ميمتي. يا بنتي واش راني ندير هنا؟ بنتي وراكي دايتني وراكي دايتني يا بنتي وراكي دايتني. واش راني ندير هنايا وراكي دايتني يا بنتي وراكي دايتني. قولي لي وراكي دايتني يا بنتي. انا مديتك حطيني، للمطار حطيني. ما نهبطكش الحاجة. إيه. راكي امانه عندي، راكي ميمتي. انا صح مديتك حياتي. للمطار تجيبي بنتك. صح بنتي والله غير نسيت سمحي لي. مساكن موت معليش نسيت، اميمتي معليش. مدام زوينة راكي بالروبا الصفرا اليوم باقي فيلاو. اليوم راني معولة مسيو دحمان. واش نقول لك اليوم؟ وراكي رايحة؟ نهار كامل تسقسي عليا وراني رايحة. Tu conduis tu toi toi. بصح مدام زوينة انا ما عنديش carte deux mille، ما نعرفش الغيب، انا ما عنديش طوموبيل فيها GPS تديك وين، لازم تقولي لي باش نوصلك مدام زوينة. لل port monsieur دحمان لل port comme العادة. لا على حساب الحطه فيها السلعة غالية. راني جايبه السفنجر مسيو دحمان. وشنو مدام زوينة؟ السفنجر. مدام زوينة سفنجر سفنجر. سفنجر ولا سفنجر c'est la même chose. بابا هذا نجيبوه. Bien sûr. وهذا نسحقوه ناكلو كلش حنا ناكلو كلش خويا. واش نجيبو ناكلو؟ دوكا كي déjà كي راك تقرعج عليا علاه؟ واش دخلك؟ واش بالمرقه حرقتك شواربك؟ Écoute-moi écoute-moi je suis une femme d'affaires moi. Ça te regarde pas واش نجيب واش ما نجيب. عليك تسوق وعطيها بغالك. مدام زوينة بركتيها بزاف، مرتي راهي في الدار دير لي هكذا ودوك لقيت واحدة اخرى برا دير لي هكذا. Moi je suis pas ta femme monsieur. بصح مدام Je انا suis ton cliente. يشرفني هذا مدام. Oui وهذا شرف شرف bien ليك une femme classe comme moi. ايه معليش محقرتي يا جارتي. Oui واش راكم؟ مدام زوينة حطي حطي barrage حطي. Oui اي دابا كيفاش تقول لي حطي مسيو دحمان؟ انت اللي راك تسوق ولا انا؟ دوك يولي الشوفير يحاط ال client يحاط. Non monsieur دحمان non non. Tu vois واش راك دير لي؟ Non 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 non. Allô oui راني جاية، انت ما تسرعينيش راني جاية. يذبحوا. راني جاية راني جاية. عاودي وشنو مانيش نسمع. المطار يكون نوضها الحاجة. يا بنتي بسم الله وراني بسم الله وراني يا بنتي وراكي دايتني. لا لا الحاجة انا قريب نوصل المطار، انا وصلنا الحاجة. لا نسيت يا بنتي سمحي لي. معليش تنساك الموت الحاجة. نسيت. وانتي متزوجة؟ استغفر الله ولا اله الا محمد رسول الله. دوك واش ندير؟ مانيش متزوجة الحاجة من صح. علاش راكي تبكي يا بنتي؟ الحاجة رقدي رقدي الحاجة رقدي، كي نوصلنا رقدي يا ميمتي، رقدي رقدي يا ميمتي. استغفر الله استغفر الله لا اله الا محمد رسول الله. ذاك النهار نهار كحل. الحاجة الحاجة وراكي دايتني. بسم الله بسم الله. وراكي دايتني وراكي دايتني يا بنتي، وراكي دايتني. قولي لي وراكي دايتني. وين راح نديك الحاجة؟ وين راح نديك؟ انا راح نديك المطار. مطار الحاجة، وباش تسني بنتك ومانيش متزوجة وراجلي مات عنده 5 سنين. ارقدي يا الحاجة، ارقدي مانيش سعفانه، ارقدي يا الحاجة. سمحي لي راني نسيت. ارقدي يا الحاجة كي نوصل نوضك. ارقدي. نسيت يا بنتي. تنساك الموت. إيه تنسيت يا بنتي. واش تحبي يا بنتي؟ استغفر الله. نسيت. استغفر الله. والله نسيت يا بنتي. استغفر الله يا ربي. ذاك النهار صبحت على دحمان على بالي. يا بنتي ورانا رايحين؟ وراكي دايتي يا بنتي؟ ورانا حنايا؟ قولي لي يا بنتي ورانا رايحين؟ انا رايحة للمطار. ايه يا بنتي نسيت، سمحي لي سمحي لي. على بالي نسيت يا الحاجة، على بالي نسيت. سمحي لي. متزوجة يا بنتي؟ علاش راكي تبكي؟ شابه كيما انتيا وتبكي يا بنتي، ما تبكيش. راكي مازلتي صغيرة بنتي، وعلاه تخبطي في راسك؟ علاش نبكي؟ ما تبكيش، مازلتي صغيرة يا بنتي. ايه وجيبي ان شاء الله ما خير. باقي متلقى. فهمينا مدام واش ضحكك؟ استنى استنى يا شوفير، استنى دقيقة، روحي بقاي على خير. بصح مدام زوينة وصبحتي تضحكي وضحكتينا معاك، بصح ما فهمناش علاش. ضحكوني يا مسيو دحمان، ضحكوني. ايه ضحكينا واش؟ في بلاصة السفنجر هذاك، السفنجر ذاك الاصفر. سفنجر سفنجر. بعتوا لي سفن سفن سفنج، هذاك هو اللي بعتوه لي، بعتوا لي السفنج congelé. وانت واش demandيتي لهم؟ سفنجر سفنجر. انا بالك سفنجر سفنجر سفنجر. انا عندي problème في لساني. ايه المهم تخدمي انت واش راح واش بعثوا لك؟ دوك حتى انا نزيدو الخدمة، دخلني الخدمة. شو تطبيع دوك واش انا non قلت لك. ماذا بعثوا لك سفنجر؟ في بلاصة السفنجر بعثوا لك سفنج. يعطيك الصحة، شت كيف بديت تفهم؟ بعثوا لي سفنج congelé. ايه بالك دوك دراهمك راحوا مدام. اوا ما راحوش، ça va pas نبيعو، خنزمد في كلش انا وش بيك؟ مهبول مدام زوينة تخلي الخا. مدام زوينة السفنج كيفاه تبيعوه؟ حنا السفنج يحطوه عجين قدامك، يطيبوا لك قدامك، يخرج فريشكا، بصح انتوما تجيبوه في ال conteneur وتبيعوه، كيفاه عمل هذا السفنج هذا اللي يتباع؟ مسيو دحمان انت مازالك راقد بالنوم، دوكا جابوا لنا ال micro-ondes، واش بيك نتايا؟ تخرج دير في التبسي وتدخل في ال micro-ondes وتشرب قهوة حليب صباح. مهبول هكذايا واش بيك؟ يتنفخ كي القطن واش بيك؟ يتنفخ كي القطن، هذه لا بابا بابا هذه. ويتباع مدام زوينة. يتباع كلش كلش يتباع واش بيك؟ هم همبط. راك فاهم واش راني فاهم؟ normalement راني فاهم. يدخل في مخي. ما نقدرش نتبحر احنا. افكار عندك تم موسوعة في راسك ما نقدرش. بصح كي تشوف الشبع هكذا واش معناتها؟ شوف كي نشوف شمع هكا مقام، لو كان قال لي كنت نجيب سردوك نذبحو عند الدخلة. شكون اللي رباك؟ ماني. انت يا اخي انا كبير عليك ب 15 سنة. كان تبان انت كبير عليا، la carcasse تاعك ماهيش داخله مع، لازم لك mise à jour نتاعك. انفض الغبار على عمرك. كي تشوف الشمع هكذا معناتها كاين anniversaire. Anniversaire. اني وين راك؟ اني هنا. انت تقول لي اني. هي anniversaire. Anniversaire. المهم خبزناها احنا. ايوا اسمع، ناكلو directement ال gâteau، ما كان demandيو البيتزا، نتقهموا بالكاطو نروحو نخدمو. السلام عليكم. سعيد. دحمان لاباس؟ الحمد لله. واش راك عميمر؟ الحمد لله. الحمد لله انا كيما حب ربي. شتو هو فرحان بصراحة شي فيه. واش سعيد؟ Anniversaire. Anniversaire يويو. Anniversaire بالبركة ان شاء الله. دحمان راهو في المليح وقيم يخرج كابو كيف دومي. هذا قالوا trois زينيتي من على سمعنا تسمع إن رصيد حسابكم غير كافي. او في السقاف راهو مبولي. خطفوه ماشي مال في ديال l'anniversaire. بدل البراقه. هذيك الزريعه الكحله تاع les perroquets ما درناش ليها. يمشي مليح على بها شعره ويخرج للنور. اما كان زعفان واقيلا كش ما كح بزاف. حاجة خطيتك ما درناش ليها. تمام يا جيت صاحبي تاعي. كملتوه؟ مازال ما كليناش. مازال. صح واش تاكلوا؟ هيا واش تاكلوا؟ ها l'anniversaire هاي pour la première fois تجي anniversaire يقول لك واش تاكل؟ شحال درتو من tarte؟ وقيلا داروا chocolat و fraise، انت واش تحب تاكل؟ شحال ناكل يا دحمان؟ اباك sérieux هذا تاع chocolat و fraise، هذا تاع غريبيه وحلو الطابع. الشغربيه غريبيه وتسخ الشمعة يديروا لها la raclette. انتوما واش عندكم؟ واش تاكلوا؟ مولفين تاكلوا عندي، وقول لي واش تاكلوا؟ مولفين تاكلوا عنده. على زعفان. Électricité ما كاش. Électricité ما كاش. وين هذا عنده électricité؟ شفت العجب؟ سبحان الله خويا. كيفاه؟ الحومه كاع عندها électricité، غير انت اللي ما عندكش. يا ودي ما خلص زوج فاتورات قطعوا لي électricité، هذا ما كان. جات على قلبهم فرحانين. لا لا ما الحكومة فاقت لك باللي انت مسمار. كنت قلنا نديرو طاسه ولا يمولك. ودوك الكاطو كي ما كانش électricité باش ناكلوها. وتحسبتو دجاج يا اخي، دجاج ب électricité، gâteau بلا électricité. واش تاكلوا؟ ما عندكش électricité واش ناكلو؟ يا ودي الماكلة طيب بالغاز والحمد لله يا رب العالمين ما قطعوليش الغاز. واش تاكلوا؟ هيا غاز ناكلو حاجة تاع الغاز. زيزو زوج بيتزات. تاكل بيتزا تاع؟ ناكل بيتزا انا تا حبيت ناكل كاطو، انا نطالع ناكل بيتزا. انا قلت لك كاطو الا كان anniversaire تاعك شي واحد باش ما خلصوش. كيما كاش électricité خدمها بالسيف عليا ونجيب القوت بالحلال، اللي يركب يحكي لي قصيه نسمع غير الخيل والخال، كاين اللي.